السلام عليكم أعزائنا المشاهدين. عندنا هذا اليو بي اس مال نانو راوتر. هذا يشتغل هسه عندنا على الكهرباء يشتغل وعلى الباتري يشتغل، بس شنو ما يخرج من هاي ما يعطي فولتية. هسه من هاي 12 فولت و9 فولت، هاي 9 وهاي 12. من تجي تفحصها بالاوفوميتر، هذا الاوفوميتر هسه اخطابه جوا ما يعطي العطل. وين اول ما فتحنا هسه وشفنا عندنا العطل بهاي المتسعة، هاي المتسعة منفوخة، هذا تلاحظوها، هاي المتسعة بيها نفخة منفوخة. هاي قيمتها 15 مايكرو فاراد 400 فولت. هاي اذا تشوفوها 15 مايكرو فاراد 400 فولت. هسه من تلزمها المتسعة حامية، يعني حماوة فول، يعني بيها عطل. هسه نجي ان شاء الله نبدل هاي ونشوف اذا اعطت فولتية منها بالمخرج اعطت، واذا ما اعطت اكو فد خلل ثاني هسه ان شاء الله نشوفه. هسه نبدل هاي المتسعة ونرجع وياكم. رجعنا وياكم اعزائي المشاهدين. بدلنا المتسعة، الطاقة هاي قيمتها 400 فولت 15 مايكرو فاراد. شوف هاي طاقة منتفخة وتحمى كانت، وفما توصل فولتية تعبر البقية اجزاء الدائرة. بدلناها بوحدة جديدة. هاي هسه اليو بي اس يشتغل طبيعي، ما بشي. تجي الشغلة من هاي، هاي اشتغل. هسه هذا الليد الاحمر يعني كهرباء ما واصل 220، طافية، صار عندي طافية. هسه من نجي نفحص هاي 11 فولت، 11 فولت. من الشغل الكهرباء لازم يطفى هذا القلوب. هاي طفى عندنا، يعني قام يشحن. هاي قام يشحن، هاي كان على 25 يشحن هو. هسه على هاي الثانية 50 قام يعطي إشارة. وهاي على شغل الكهرباء 220 يعطي عندك فولتية. هاي 11 فولت، هو 12 يعني 11 تمام، لأن هاي بعد ما شاحنة. وهسه على الباتري يشتغل وعلى الكهرباء يشتغل. هسه قاعد يشحن عندنا، ما عندنا كل اشكال بيه. الخلل كان الوحيد هو المتسعة هاي طاقة 400 فولت 15 مايكرو فاراد طاقة، بدلناها واشتغل عندنا الجهاز. هاي دائما الخلل بدائرة الباور سبلاي تلقى الخلل العطل، يا اما الفيوز عاطل، يا اما المتسعة ذا كهرباء عالية جاية يطق عندك، او هذا الملف يقطع عندك. يعني هاي الدائرة اكثر شيء العطلات اللي بيها. وهسه شوف هاي قاعد يشحن، قبل شوي قلنا 50، هسه هاي على 75 يشحن عندك. هسه ما بيشير، عدنا للعمل والحمد لله.